عامل ايه؟ مش ملاحظ ان اغلب الناس اللي اعمارهم من اواخر العشرينات واوائل الثلاثينات، مش كلهم بس اغلبهم، بقوا لما بيشوفوا اي حاجه جديده، اغنيه، فيلم، مسلسل، اي حاجه من الحاجات دي، بيستحقروها نوعا ما وبيقولوا الجمله الشهيره اللي قرفوا ميتين ابونا بيها: ايه الابتذال ده؟ فين زمن الفن الجميل؟ على اساس يعني ان هو عاش الفن الجميل ده ايا كان يعني. بس عمرك سالت نفسك هل ده فعلا كان زمن فن جميل؟ هل كل حاجه زمان كانت حلوه؟ والفن باختصار هو مجموعه من الانشطه الانسان بيعملها بيعبر بيها عن مشاعر هو حاسس بيها او افكار او احساس معين، وده اهم حاجه في الفن، انه يكون بيعبر عن احساس معين. في انواع كتيره من الفن لو قعدنا نعدهم مش هنخلص، زي الرسم والموسيقى والسينما والعاب الفيديو حتى تعتبر فن على فكره. انا مش هتكلم عن اول لوحه اترسمت واول كتاب واول فيلم والحاجات دي عشان ده مش موضوعي، يعني مش هتكلم في تاريخ الفن بشكل عام، بس هتكلم عن حاجه معينه بالذات، وهي ان كل شيء عموما وخصوصا الفن والمنتجات عموما الفكرية بتتأثر بالفترة الزمنية اللي هي فيها. ده شيء طبيعي، يعني بيبقى في أحداث تاريخية معينة بتحصل، فطبيعي بيبقى في شعور معين مسيطر على مجموعة كبيرة من الناس، في فكرة معينة في بال الناس، فده بينعكس بشكل طبيعي جدا في الفن اللي بيتقدم، والانعكاس ده بيؤدي ان الفن ده بيتطور. وده الشيء اللي انا جاي اتكلم فيه النهارده. من اهم الحاجات اللي اثرت في الفن الفترة الأخيرة هي الانترنت، وده واضح جدا. يعني مش هقول لك الكلام بتاع الانترنت وقرية صغيرة وما اعرفش ايه والكلام ده، وقرية كبيرة وقرية في كفر الشيخ عندي مشكلة انا ايا كان. يعني كل الناس في العالم بقت تقدر تشوف نفس الافلام وتسمع نفس الاغاني وتقرا نفس الروايات، واهم من كل ده الانترنت خلى الناس تتواصل مع بعضها عن طريق ان اي حد بقى يقدر يعمل فيديو زي اللي بتشوفه ده، او يكتب بوست، او يشارك افكاره مع الناس، مع العالم كله حرفيا. بغض النظر ان ده مش دقيق 100% يعني على سكيل صغير، لان الموقع واللغة والحاجات دي بتفرق في الوصول، بس انت فهمت الفكرة يعني. وتاني حاجة اثرت في الفن هي السرعة. كل حاجة بقت سريعة، من قبل حتى التيك توك والمحتوى القصير والكلام ده، العالم نفسه ماشي بسرعة. الناس في الشارع بتخبط في بعض، كله عايز يلحق الشغل، كله عايز يلحق يجيب فلوس. الطالب في اعدادي بقى عايز يلحق يذاكر برمجة واي اي والحاجات دي في اسرع وقت عشان يلحق يفتح ستارت اب ينافس بيها اوبر. الناس بقت تفكيرها مختلف وسريع جدا ومستعجل، كله مستعجل على كل حاجة. كل العوامل دي ادت ان الفن وحاجات تانية كتير تتغير. بعد ما الناس كانت بتسافر من اخر الدنيا عشان يحضروا حفلة 5 ايام عمل لأم كلثوم، بياخد نفس الساتسفاكشن اللي جده كان بياخده من الحفلة بتاعت أم كلثوم دي، اللي هو الراجل بتاع انا جايلك من طنطا يا سيدي بدل ما كان لازم تصحى من النوم وتلبس وتنزل وتشوف مواصلة وتشتري تذكرة عشان تقعد تشوف فيلم في السينما، دلوقتي بدوسة واحدة تقدر تجيب من أول فيلم اتعمل في تاريخ لحد الفيلم اللي لسه نازل من دقيقة. كل ده أونلاين ومتوفر وموجود لأي حد، ولو مش فاضي كمان تقدر تشوف ملخص للفيلم لو أنت من كتر ما أنت مش قادر تقعد ساعتين تتفرج على الفيلم. كل الكلام ده بيخلينا نطرح سؤال مهم جدا: هل الفن الحالي سيء؟ لما أشوف حد بيتريق على عمل نازل اليومين دول أو الفترة دي ويقول لك إيه الابتذال ده وفين زمن الفن الجميل، كل حاجة كانت قيمة، كل حاجة كانت معرفش إيه، بس أنت من نفسك شايف إن أنت عجبك العمل ده، عجبك الشيء ده وحاسس إن هو قيم وحاسس بمعنى فيه، أنت حاسه هو مش حاسه، ده مش شيء غريب على الإطلاق. أنت اتولدت في فترة مختلفة، احتياجك مختلف، تفكيرك مختلف، أهدافك مختلفة، الحاجات اللي بتشدك غير الحاجات اللي بتشده. التكنولوجيا اتطورت وده خلانا نختبر حاجات كتيرة ما كانتش موجودة أيامهم، سواء في التصوير أو في الرسم أو في الأصوات. طلع استيراد تصوير جديدة، في أصوات جديدة في المزيكا طلعت، في حاجات كتير قوي طلعت ما كانتش موجودة أيامهم. فطبيعي لما يشوف الحاجات دي هيستغرب، مش هيريليت زي ما أنت بتريليت ليها، فطبيعي إنه ياخد وقت لحد ما يستوعب الكلام ده، ومش شرط يتقبله حتى في الآخر. وعلى فكرة عشان ما تحسش بس بدور الضحية ده، كتير نفس الكلام في الأجيال الجديدة، مش بيعجبها الفن الجميل وما اسمهاش مش بيقدروا الفن الجميل، لأن التقدير ده أنت كده بتفترض إن الحاجة دي حلوة وأنت عشان مش بتديها حقها فأنت كده مش بتقدرها، عشان بتنتقدها يبقى أنت كده مش بتقدرها. إنما لا، عادي، ده كله ترفيه، فمن حق أي حد إنه يعجبه ده وما يعجبوش ده، ومش لازم على فكرة يديك مبررات وخطاب يوضح
يوضح لك فيه سبب ان هو مش حابب الاغنيه دي او مش حابب اللوحه دي او شايف انها ملهاش قيمه. مش لازم، كل واحد ودماغه، عادي، ده ترفيه. وفي الاخر حابب اقول انك يعني اهم حاجه انك تستمتع بالحاجه اللي بتحبها وتخليك متفتح لافكار جديده طالما مش بتمس حاجه من عقيدتك او القيم اللي انت متربي عليها. وحاول تدي فرصه للقديم برضه، مش معنى ان الدنيا بتتطور ان القديم كله وحش. كان معاكم عمر، ما تنساش تعمل لايك لو وصلت لحد هنا، ولو عايز تتابعني هتلاقي الانستجرام بتاعي في الديسكريبشن وبروفايل الفيسبوك لو عايز يعني تعملي فولو او كده. اشوفكم الفيديو الجاي ان شاء الله، وسلام.